حبيبات قلبي، كي نقولوا رمضان نقولوا ال ménage وماعين، كاين هادو زوج ما يتبعدوش على بعضهم، ما عرفناهم فرض ولا سنة. كي يجي رمضان يتبدلنا على مواعين وعلى ال ménage، هادو ولا سنة مهم يليق نديرو هذاك ال ménage، ما نهضروش عليه. ال ménage رانا نديروه كاع العام شيرات وحبيبات قلبي، كاع العام راه يندير، بصح ديري في الايام رمضان عنده كما قال لك يما تاع شعبان عنده واحد البنه. هما مواعين شيرات رانا نشرو كما قال لك، رانا كاع العام نشرو، بصح كي قرب رمضان يليق تجيبي حاجة جديدة، يا لو كان تشري طبسي، يا لو كان تشري مغرف زيادة، مهم تحسي باللي شريتي مواعين ودرتي حاجة جديدة. المهم فيديو تاع اليوم شيرات فيه شحال من حاجة، خرجتكم معايا راه فيه. شوفوا غادي نشارك معكم شحال من حاجة ونحط لكم ثاني la recette اللي قلتوا لي عليها نتاع السلق، اليوم نحطها لكم ان شاء الله باذن الله. المهم غادي باش ما نطولش عليكم بزاف. المهم شوفوا الفيديو تاع اليوم فيه ménage كحل، تبعوه حتى للتالي حبيبات قلبي، وحطوا لي تعليق شباب، ما ديروش على كرزي تاعي راه رايح. المهم عباكم عليه هاد السيمانة تاع الاختبارات هذا مكان. المهم شوفوا فت قبل الحانوت تاع مواعين، شريت لي شوية صويلحات خليتهم عندها، ما نكذبش عليكم بالعشيه باش كي نجي رايحة للدار نفوت، وانا كنت عاد فايته باش نخدم باش نعاد نولي للدار. المهم هنا نهار كان شباب، كانت سميشه هذه عندها في واحد الايامات قبل ما طيح الشتا هاد الايامات. المهم هنايا وكي دخلت للدار تاني راكم عارفين الحالة. المهم بديت ménage كحل، وانتم قولوا لي كاش ما وجدتو كاش ما شريتو. شوفوا انا باش نقول لكم بلي راني موجده في ال congélateur حاجة ما درتها هاد الخطرة، صراحة ما عنديش الوقت كما قال لكم، ما راش عندي هذاك الخطر تاع خطره كنت نشارك معكم مش كاع كنت نوجد قبل رمضان. هاد الخطرة حاجة ما درتها، قلت هاد الخطرة ان شاء الله نهار قبل رمضان ولا نوجد شحال من حاجة، نوجد غير quantité صغيرة ونحطها. مثلا كيما les barquettes البابا نسحقها انايا في الطاجين، في البرقوق، في الطاجين الحلو. بغيت ندير تاني شوية درتها معاكم خطره من قبل الشباح نتاع الكاوكاو. هاد الخطرة تاني قلت نزيد ندير منه ونخليه في ال congélateur ما يخسر صراحة، قلت هكا au moins نسحق حبات هذا مكان. قلت بالك نخدم تاني شوية pâte feuilletée، déjà كنت شاركتها معاكم ولا خدمتها غادي نحطها لكم reel صغير ان شاء الله باش نقول لكم وجدت كيما العوام اللي فاتوا. هاد الخطرة حاجة ماني موجدتها حبيبه قلبي، لا غالب وجاتني المرض مع واحد ال période déjà قلت لكم، وزيد تاني القراية تاع الصغار. ايا قلت خليني كيما قال لك ما راك كتبتش ربي. المهم يومين قلت ان شاء الله قبل رمضان، يومين هذيك التالية ان شاء الله تم عاد كاش ما نوجد صوالح. المهم نشوفوا هنايا بديت هنا كانوا ولادي راقدين، باك هنا شحال كانت الساعة، هنا نقول ندور كانت 11 تاع الليل. كان عندي ménage كحل هذاك النهار، هذاك النهار déjà ما خدمش تاني مع الحفيظه تاع الصغار، وفي الليل تاني كان عندي غسل تاع القش كنت نشر معاكم وريت لكم. وهنا قلت لك راقدين هنايا، هيا قلت هنايا خليني ن profiter مادامهم راقدين كما قال لك راه ال calme كاع نخدم صوالحي منها راني نصور لكم. المهم شوفوا بهذا ال produit سقسيتكم خطره اللي فاتت شيرات في الصفحة تاع الفيسبوك، قلت لكم على ال produit اللي راكم تخدموا به. انا شوفوا انا درت المنشور هذا غير كما باش وحده تنصح وحده ولا كل وحده تقول لنا ال produit اللي راها ماشي معناتها ما راناش نغسلوا المواعين تاعنا كاع العام ولا ما راناش نقوا كاع العام. صاي فهمتوني، فهمتوا المغزى من هذاك المنشور. ماشي اي وحده تسقسيكم تقول لكم باش راكم تنقوا يتسمى هذه مسخه ولا هذه ماهيش تنقي كاع العام، لا. انا كيما انا درت منشور راكم استفدتوا منه déjà. شحال من وحده سقست حطت بلي دارت produit، هذيك فلانه تسقسيها تقول لها كي داير عجبك رخيص ال prix تاعك كما حنا نقولوا معقول ماهوش غالي بزاف، صاي فهمتوني. هيا بصح كاين اللي لا تقول لك راكم كاع العام ما كنتش نقوا كاع العام وانتم مجمعين بانت لكم غير اليوم. والله صف واحد التعليقات كما قال لك ما على باليش كاع العقل في ديك الدقيقة كيفاش يخليهم ولا يدهم كيفاش تخليهم تكتب هذاك ال commentaire كيما هكا. المهم منشور كي تشوفوا كيما هكا عرفوا بلي منشور للاستفادة، هذا ما كان ما منا حتى حاجة ما عندها حتى غرض. المهم قلت لكم هنا كانوا راقدين غراوين، نقيت بديت غير هكا فاش عليهم غير شوية نتاع الدواء ونقيتهم. كي ناضوا قلت لكم على الدواء هذاك، انا كنت داك ال produit انا نقول له غير الدواء هذاك ال produit شوفوا كان ما يخطينيش. ديك الماركة اللي كنت دائما كنت نحطها جاية orange قرعه تاعها normalement Aigle كنت نخدم بها، بصح قلت لكم يدي يطفوا كي ولاو. شوفوا ما تامنوش عقلكم شيرات العاد يدين كيفاش ولاو لي هكا حرشين. تقعد شحال مع نيفيا. بصح شوفوا هذا ال produit اللي شريته ما نكذبش عليكم، ما تقوليش كاع خدمت بال produit هذاك القاطع اللي ينقي. المهم الريحة تاعها ما فيش كاع ريحه اللي تغم، ماشي كيما داك Aigle. شوفوا هذاك Aigle كنت ما نجي نكمل ال ménage به. نتغاشى ça y est، tellement فيه الريحة بزاف. بصح هذا ال produit غادي نقاردي الاسم تاعها، قلت لكم même يديا الشيرات شوفوا ما راهمش كيما حنا ماشي حرشين، ما تشقوليش كاع، ما يديا راهم كيما كنت نخدم بيهم قاعدين غير هما ما خسروش الحمد لله. المهم انا شو مبقاليش بزاف وجبت هذوك البقالات تاعي تاع ال flan تاع العام اللي فات والعام درت بيهم حال انا وياكم هذاك تاع ال flan، وجابوا لهم القافصه الكبيرة كاع، دوك نصورها لكم ثانية. قلت لهم جابوا لهم امهم ça y est. المهم الشابة كبيرة غادي ندير فيها ال flan تاني ان شاء الله، نحطها لكم تاني باش تشوفوها. المهم كانوا عندي هاد البقالة تاني شوفوا من الرحلة ما نكذبش عليكم، ودايرتهم في قوابس ومخليتهم، ودايره تاني هادو في كرتونة مخليتهم. شوفوا تاع les barquettes هاد les moules تاع الكاطو اللي كانوا عندي كاع كنت دايرتهم في كرتونة، لاخاطش انا ما بغيتش نبلع عليهم باش يقعدوا لي مهويين، بصح تاع بلاستيك لا، بصح هكا عاودت لهم كاع ال produit وتاني كاع هكا باش يعاودوا يتنقوا. المهم كملت الحالة وسقسيتوني ديك قلت لكم سقسيتوني على les moules تاع les barquettes كيفاش راكي تنقيهم، كنت شاركت معكم من قبل خطره هكا غير بصح غير في les stories ما درتلكمش فيديو. انا شندير les barquettes شوفوا ياك تغسلوهم، شو كطيبوا فيهم تغسلوهم، بصح كي تكون تدسوهم وقت ما كيما انا تقريبا راهم في شحال كنت دستهم و déjà كنت نسيتهم كاع مع الرحلة مغسولين، بصح كي تجبدوهم تلقاو مازال فيهم مش عارفه. المهم هكا واحد التسباك ça y est فهمتوني. شديروا انا شموالف ندير هكا قدره، ها راني حاطه القدرة قدامكم، ندير القدرة نحطهم لداخل، نحط عليهم واحد المغرف كبيرة نتاع ايزيس تاع مواعين اللي كاين. المهم ما ديروش الاومو لا، هذاك الغبرة لا، ديروا ايزيس لان خاصكم بهم عندك les gels liquides. وديروا تاني وحده sachet نتاع خمارة تاع الحلوى تاع الفرفاره ça y est فهمتوني. ديروها لداخل وديروها على النار، شوفوا ديروها تغلي واحد 10 دقائق حتى لربع ساعة. شوفوا هذاك التسباك كاع يعاود يطرى. هيا شوفوا كي تجيبوهم كيما هكا، شوفوا غير ضربه واحدة بالشيته هاد البروسه هاد الصغيرة، شوفوا يولوا يشعلوا ويعاودوا يولوا تحسبوا جبتوهم جدد من الحانوت. انا هكا نقيهم، يقولوا لي تصدوا، وانا عمري ما تصداو لي، راهم في شحال عندي ياك. صراحة نقول خاطر انا نشري دوك الخمس حبات كي نجي خارجه في طريقي، 5 حبات 10 حبات، بصح jamais تصداو لي. علاه نقيهم كل خطره كيما هكا. وانا شا ندير تاني باش ما يتصداوليش، لاخاطش كي تقول لك كي تشمخيهم يتصداو. انا نعطيكم astuce انا مداري نديرها كي نغسلهم كيما هكا. شا ندير غير ما قادش نشعل الكوشة دروك نوريتها لكم، نحطهم في بلاطو نقلبهم على فمهم باش يقطروا، ونشعل الكوشة وندخلهم شغل نطيب في ال gâteau ça y est. واحد شوف غير شوية، واحد 2 دقائق 3 دقائق طفوا عليهم الكوشة ça y est، ينشفوا لكم، يشعلوا شعيل ما مصديين ما والو، يجيوكم ما شاء الله ça y est فهمتوني. تقولوا هذا وين شريتوه، ما نعطيكم astuce كما قال لك الله يجعلها صدقه عليا ان شاء الله يا ربي. المهم شوفوا كيفاش راهم دايرين، هاكم تشوفوا هنا راهم يبرقوا بريق، ما ديروا فيهم لا جافيل لا والو. قلت لكم شوية خميره تاع الحلوى يغلو، شوفوا تولي تشعل الاشعيل، هذاك التسباك يطرى لهم مع هذيك الغليه وهذاك الخميره تاع الحلوى هكا. ومن بعد قلت لكم غير brosse à dents تاع السنين، شرو واحدة جديدة وخلوها للكوزينه. انا هكا كنت ندير قبل نشري هادو تاع الحديدة، كنت غير بيهم، لاخاطش علاه هذيك تاني تنجموا غير كيما هكا تنقوا بيهم، تقعد لكم خلوها غير للكوزينه. المهم تاني ديك القدرة تاني رحت لها يلا يلا، وهذيك تاع البقالة تاع العطور تاني قلت خليني نقيها نقلعها على جهة كما قال لك ال ménage راه كاع العام. وانا كنت déjà نقيت ال cuisinière قبل ما نبدا كاع هنايا، غير ما شاركت معاكم كان التليفون تاعي كان ما قدش وين كيما حنا نقولوا نزيدو ال thème حيت ما شحال من حاجة. المهم شوفوا نقيت ملهي تاني، نقيت ال cuisinière كلشي راه يشعل شعل ملهي، نقيت كاع الصوالح اللي عندي. قلت لكم شوفوا ال ménage راه كاع العام. شغل نبغوا نديرو ديك الحاجة خفيفة، وبقات شي ديك الجهة تاع الحيط كانوا راقدين، قلت لكم ما قدش كيقرقب حاجة كبيرة بزاف، تبقى لي ديك الجهة ويبقى لي الفريجيدير تاني ملهي، ويبقى لي micro-ondes تاني نعاود تاني نجبدها تاني نفليه فلي تاني هذا مكان. المهم كملت هكا، وانا غادي نحط لكم شيره ديك القصة تاع السلق اللي في شحال راكم تقولوا لي عليها، كما قال لك حتى حشمت على روحي، قلت يا ام انايس روحي جبدي ديك الفيديو روحي مونطيه لهم مساكين راكي مخليتهم كل خطره كل خطره. حبيبات قلبي يا ام انايس حطينا ديك السلق، جاو عندي هنا للحانوت ويسقسوني ما تحطيناش ديك القصة تاع السلق، وخاطره نقول لهم واه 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 كما قلت لي ماني حشمت على روحي، حشمت على روحي وعلى تبهديله وصاي. تجاو عندي للحانوت قالوا لي حطيها هنا، قلت لهم صحة. هيا المهم شوفوا انا باش نوجد السلق تاعي حطيت هنايا البصل، حبه بصل صغيرة ما تكثروش بزاف فيه البصل ça y est. انا غادي نعطيكم la recette اللي نديرها انا وانتم. المهم هنا شيرات شنو طحنت حبه تاع بصل. هنا كان عندي انا السلق déjà كنت نقيته الصباح، النهار اللي حطيت لكم ديك la recette كنت déjà نقيته الصباح وغليته، وكيما غليته هكا في الماء ما كثرتلاش الماء، ما تكثرلاش الماء الخش يعاود يطلق، بدات غير قد ما ان يبدا يطلق. درت هكا واحد الفنجان صغير، ولا كانت عندي quantité كبيرة، كنت شي واحد 4 قضبات تاع السلق، انا درتها على شحال من خطره. المهم شوفوا هاي لهنايا انا كنت طيبتها درتها فريجيدير، العشية كي جيت صبته واجد ما عليا غير خدمت بيه. المهم ها ولا كنت مقطراته وحطيتها كيما هكا، درتها كاع في بلاطو كبير. شنو ديروا قصعه ولا ديروا bassine، انا درت المهم واحد ال plat كان عندي دائما ندير فيه، يعجبني كي هكا نلايم فيه الحاجة مليح. المهم انا حطيت داك البصل قلت لكم طحنته، والسلق تاني تبغوا تطحنوه شوية، تبغوا تخلوه كيما هكا، هي شو كتقطعوه رقيق رقيق، وانتم لا كنتم مقطعينه غليظ معليش تنجموا هكا تفوتوا شوية في ال hachoir وتحط. الاذان راه برا يبارك، راهم يقروا في القران في الجامع حدايا، مصابكم معايا. المهم انا حطيت داك البصل وحطيت هذاك السلق، وغادي نحط عليه 20 mille كفته تاع الدجاج. انا دائما قلت لكم نشريها عندي boucherie، اختي اللي بغات تجي عندي نوري لها وين يتباع. المهم حدايا شوفوا واحد الكفتة تاع الدجاج الله يبارك تجيكم واحد جي بنينه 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 بالبزاف. نشري قيس 20,000 خطرات و30,000 تقطع عنا الله يبارك اللهم بارك عليها. المهم حطيتها كيما هكا مع هذاك السلق، غادي نحط عليها شوية نتاع الملح ونحط عليها تاني شوية تاع العطور. دوك تشوفوا انا غادي نحط عليها شوية تاع الكركم، شوية تاع السكنجبير، هذا مكان كما قلت لكم، شوية تاع الحرور. هادو هما التوابل اللي حطيتهم انا في السلق، وشوية تاع الفلفله الحمراء ما ننساوهاش، شوية الفلفله الحمراء هذيك الحلوة، هذا مكان. وثاني اللي بغات كان اللي تبغي الكمون في السلق، هي الكمون يمد لها واحد البن، هيا حطوا شوية تاع كمون. والثوم ما تنساوش الثوم. خدمتها ودروك انا جبتها غير كيما هكا، غادي نحط شوية تاع فرينه ونديرها des boules صغار ونروح نقليها. ça y est هكا كويرات، ما ديروهمش شوفوا ما يجيش صغير صغير الحبات، ما تجيش الحبة كبيرة. ça y est même كي تجي صغيرة يجي باسل بزاف. لا هي moi تجيكم هكا حبه كي تحطيها في الطبسي تجي باينة. شعلت الغاز تاعي، درت المقله تاعي، حطيت شوية تاع الزيت وراني نكور في السلق تاعي، ندير كويرات صغار رمضهم في الفرينة ونوخرهم على جهة. دوك تشوفوا هنا كي غادي نخدمهم. ça y est المهم اللي بغات دير فيها حبه تاع الفرماج لداخل ديري morceau تاع الفرماج، هذاك الشيء يبقى لك ليك نتيا. انا ما درتش، انا درت غير كيما هكا رمتها في الفرينة وحطيتها، هذا مكان. المهم هنايا نديرهم يتقلاو لي شوية هكا باش يحكموا ارواحهم و même البنه يجوني ابنان. ما تنساش بلي غادي نزيدو نطيبوهم في la sauce تاني. يتسمى هنا غادي نعطوهم قليه خفيفة كيما حنا نقولوا هكا، تشويحه خفيفة، ما تحرقوهمش ما ديروهمش كحلين تروحوا تجيكم la sauce تاعكم كحلة. بالكوا على هاد الخطوة، خلوهم غير يتحمروا شوية. هاي لهنا مي كورتهم كاع، جبت السلق تاعي الكويره تاع السلق ودرتهم في المقله وخليتهم كما قلت لكم يتقلاو لي شوية، ما تحرقوهمش و ça y est نتوما تاني. ومن بعد شوفوا هنا ممكن تقلبوهم تاني، تقلبوهم غير بشوية، لاخاطش ديك la farce تاع السلق تاعكم جاية شوية طرية. قلت لكم اللي بغات تحط الفرماج لداخل جيبوا الفرماج تاع المثلثات هذيك portion، تروحوا تقطعوه مربعات تاني، وكل ما تخدموا حبه تاع السلق حطوها لداخل، هذه تبقى لكم ليكم نتوما. نوجدوا la sauce تاعنا، la sauce تاعنا تاني باغي ندير فيها. هنا عندي حبه تاع بصل صغيرة غادي نحط فيها السنة تاع الثوم ونحط فيها الطماطم. انا درت كل شيء على خطره واحدة، كنت مقلقة قلت لكم باش نعشيهم باش يروحوا يرقدوا. راكم عارفين كي تضلي خدامه كاع نهار تدخلي تقعدي غير اجري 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 من على العشاء، اجري روحي راجعي لهم شوية، روحي طبقي القش، لقيتي الريوان تاني روحي خملي، هذا ما كان. ça y est فهمتوني. المهم حطيت انا كل شيء على واللي ما بغاتش تنجم تحط البصل مع تحط الثوم وتحط الطوماطيس تاعها تاع الحبة وتاع القوطي، ديري sauce tomate عادية جدا. انا درتهم كاع مع بعض. المهم هنايا درتهم في طاجين، لا ديروا طاجين ولا ديروا تكون مقلة تكون شوية غامقه باش تقوى لكم مليح. وحطيت هذاك الخليط تاعي انايا تاع البصل وتاع الطوماطيس قلت لكم وتاع الثوم والطوماطيس تاع القوطي والتوابل. غتروحوا ديروا توابل الشيرات كيما درناهم في السلق. حطيت شوية تاع الملح ونخليهم يتقلاو، ومن بعد نحط عليهم الماء la sauce تاع ما تكثروش الماء الشيرات شوية، تحطوا هذوك les boules تاع السلق لداخل وتخلوهم يزيدوا يكملوا الطياب تاعهم حتى اللي تشوفوهم شربوا هذيك la sauce. شوف تجي بنينه هاد la recette ما شاء الله، تجي بنينه بالبزاف. واللي ما بغاتش كاع دير الكفتة تنجموا قلت لكم ديروا غير السلق، ديروا la chapelure وديروا البيض وديروا فرماج، ديروا فرماج يا râpé، ديروا فرماج تاع الشاف ولا تاع البيدو. المهم ديروا وحده فيهم. لما عندكمش الكفتة تنجموا ديروا شحال من حاجة. عطيتكم انايا الفكرة ولا نتوما شوفوا كيفاش غادي ديروها. انا درت فيها شوية تاع الكفتة وانتم شوفوا يجيكم يشهي ويجيكم ما شاء الله واحد البنه ما عندي ما نهضر.